السلام. بخير؟ هاني الحمد لله. دازت la session؟ الحمد لله، دازت مزيان، واخا كان شوية ديال الكلاب. كان الريح. كان الريحة وكلاب في الماء بزاف. صحتك اخي. الله يحفظك. غادي نسولوك اخي اشرف على ال outfit ديالك. مرحبا مرحبا. على combine plancha ليش والديريفات، وتقول لنا كل حاجة ال prix ديالها، price ديالها. مرحبا. Combine 2500 درهم، شي حاجة haut de gamme، Billabong Absolute 4 3. صحة وراحه. Plancha الميريك، pièce راه داويه على راسها. ريك. المهم راه معروف ال prix ديالها ما بين 2500 و 3000. Les fins؟ Les fins واحد مسلفو من عند حمزه، تحية لحمزه. واحد، المهم ثلاثة الديريفات مسلفهم عند الدراري صحاب هما وليش. المهم تسيرفي. المهم هو تسيرفي اللي شا هو من ال club. لا اخي اشرف، غادي نسولوك اخي عثمان ال outfit ديالك اخي، غادي تهضر بعدا كي دازت la session؟ مزيان اخاي، شديت موجه اخاي تما في ال plongeoir مليح، وموجه عاوتاني الوسط، ومن بعد اخاي هبوب رياحيه و علو الموج. علو الموج. من مترين الى نصف متر. اييه، من بعد بغيتي تعرف ال outfit؟ ال outfit ديالك اخي، وقلنا كل حاجة ال prix ديالها و la marque. هذا اخاي O'Neill 3 2 230 الاورو، حطيبه NSPA نتاع ال club انا تدير شي 5000 درهم. المكانة ما قدش مكانه. زومي زومي على المكانه. مكانه Casio اخاي G-Shock نتاع خونا الجابوني اللي كي ديال les marées، فيها les marées. فيها les marées، فيها طلوع الشمس، المغرب، باش تصوم، باش تفطر. اللي اخاي نتاع ال club حتى هو. و les fins ديال؟ و les fins غير نتاع البلاستيك اخاي، حنا هوات اخاي، عاد بدينا نسيرفيو. المهم كي دازت la session؟ مزيان، très bien، والله الا استفدنا. صحتك اخي. السلام عليكم. السلام خويا، بخير. كي داير اخي زيد؟ خير، هرسنا ال planche اخي. فين هو؟ ما هرستي la planche؟ حتى هي. ويلي ويلي ويلي، كاس. لا، الحجر. حجر طرطق لك الليش؟ انت ضرب شي حجر ولا حجر؟ ضربت الحجر. قلنا اخي يزيد، غادي نسولك على ال outfit ديالك. اه خي، هذا cadeau جابوا لي صاحبي امريكان. شحال ساوي تقريبا؟ شي 100 دولار ولا شي. تحية لانس. تحية لانس. و plancha؟ Plancha شرا لي امين. Cadeau. محسن. لا لا لا. وشكون عملها؟ شحال زاوية؟ وما عاد بزاف اخي. شحال تقريبا؟ 6000 درهم. عربي. شاركنا فيها. و ال fins ال fins؟ ال fins اخي جابتهم لي الوالدة من اسبانيا شحال هادي. ميرسي خالتي. شي 90 اورو اخي. 90 اورو. راه عندهم شي 5 سنين اخي. وليش؟ ليش شفرتو المحسن؟ ديالي هذا، هادشي شنو 8 شهور هو عنده. بيكالا. هذا تقريبا نساوي شي 400 درهم. جواد هو جواد، لا والو اخي، نهائيا لا والو كاع. كي داير اخي جواد؟ الله يحفظك اخويا. مزيان؟ الله الا بخير. La session؟ زوينه، الحمد لله. صح. والله الا كانوا les مزيان. conditions اليوم؟ والمهم شوية اخي، كاين شوية ديال الريح، كاين هذا، ولكن مزيان مزيان الحمد لله. المهم بعدا قصرنا. غادي نسولوك اخي جواد على ال outfit ديالك، غادي تعطينا les marques و les prix ديال كل حاجه. في كومبينات؟ لا، هادشي اللي لابس. المهم هنا اخي، شنو نقول لك، plancha Besto ياك، المهم الثمن ديالها ما بين 3500 3000، فهمتي، على حساب الجدوديه ديالها وعلى حساب. وليش؟ الليش هذا Gotcha، Gotcha هذا خديته ب 400 درهم، 400 درهم. Combi؟ Combine Olayan. اولايان شحال؟ اولايان اخي تيديروا 2200 درهم. وال fins؟ هادو normalement انا خديتهم مع la planche، mais هما تيديروا واحد 1000 درهم، 1200، على حساب. Au Maroc c'est ça le prix، والله والله اخي باش تتقام علينا. شي ال surf رخيص اخويا. كي خي جواد، نسولك على ال outfit ديالك، غادي تقول لنا combine، الثمن ديالو، la marque و la planche والديريفات واللي. نجيك الصراحه، عندي حاجة واحدة اللي شاري هنايا، هي ال planche. شاري؟ شاريها ب 2000. 2000؟ 2000. Marque؟ هذه Bradley. Bradley، ولكن جديده، شحال تتسوى؟ واخا يسول شادي، انا راه ما فهمتيش. و لاسترو ديك؟ فابور. مع وال dérive؟ تما فابور. فابور. وليش؟ فابور. Combine؟ شنو خسرتي انت؟ بلانشا. بلانشا معلم، صحتك حمزه. اجي تا هو ندوز، الله يحفظك اخي خالد. فين اخي حمزه؟ Ça va. حمزة pro skater ديالنا، كما اخي ال outfit ديالك؟ تا انا تا حاجة ما شاريهم غير البلانشا، والله دافع فيها 100 درهم. بلانشا بشحال خديتيها؟ 1000 درهم، وكاين الا حاط فيها 100 درهم. امين. شحال عندك من عام اخي؟ 12 عام. 12 عام. شحال هادي وانت كتسيرفي؟ 4 سنين. قلنا اخي ال outfit ديالك. ايوا la planche خديت واحد الشادي اللي باع لي 3000 درهم، اللي الشماشي ديالي هذا راه ديال شالي سلفوليه، وديال 500 درهم الواحد. و combine؟ Combine 2500 درهم. Rip Curl. هذا اخي، بصحتك اخي. شكرا. السلام عليكم. وعليكم السلام. فين اخويا؟ بخير. دير معايا السي ولا ندير معاك السي؟ قلنا اخي ال outfit ديالك. هذا. ولكن انت bodyboarder. ولكن انا دابا هادشي ديال ال club. ديال الخدمه. ديال ال ultra ديالنا وانا داخل بها. بس surf school. فهمتيني؟ قول لي اخي. هاد la planche هادي ديال تبا حسن. Combien؟ هادي تكون دايرة بشي 3000 درهم جديده. ليش داير بشي 399 درهم. 399. Rip Curl. اه. و combine؟ Combine هذا هذا ديال ال club، هذا عطينو ليا باش نخدم به، فهمتيني؟ الجو هذا اليوم. هذا اليوم خير. ماشي مشكل. الشمس 19. والجو والموج جميل هذا اليوم. الدراري، السلام عليكم، خشي نسولوك، الله يحفظك، بخير كبيره؟ Ça va. شو سميه؟ لينا. لينا. لينا كتسيرفي مزيان. قول لنا، غادي نسولك على ال outfit ديالك، شفنا عندك matériel اللهم بارك زوين. قول لنا ال outfit ديالك وبشحال خديتيهم لينا ب la planche. La planche entre 5000 et 7000. لينا شي De shaper Tarek Zghelida d'ailleurs, je vous le reconseille. C'est le meilleur, j'ai adoré la planche واعرة ديال بصح. وشحال la taille ديالها؟ 6 8، وكيديرها لك على حسب le poids ديالك، على حسب le niveau ديالك، donc vraiment je vous le conseille، وكنشجعوا les shapers ديالنا المغاربه. معلم، تحية لطارق زغيده. و combine؟ D'accord. Combine Donc la راه combine ما بقيتش عاقله، je pense entre 2500 3000 شي حاجة هكا، وبانشو حتى هو شي 600 je pense، شي حاجة بحال هكا. صافي، مكانه زومنا على مكانه اخي. هادي cadeau جابتها ليا صاحبتي في مكانه Rip Curl. Rip Curl. شحال ساويه؟ شحال؟ Je sais pas، يمكن ما عرفتش. بوب، اهم حاجة بوب، عجبني البوب ديالك، مش عطيناش البوب ديالك. لا، هذا ديال بابا، شفر عليه. تحية لبابا. Big up بابا. الله يخليه لك. امين يا ربي، امين. تسيرفي دابا؟ اه، ان شاء الله. نخرج نشوفوا. اللي شو اللي دايرين. اللي شتا هو جابوا لي بابا cadeau، انا كاع اللي كيجيب لي شي cadeau كيجيبوا لي والبات. شي حاجة ديال لا ستروديك 3D شحال ساوي تقريبا؟ شي 450 درهم. شي حاجة بحال هكا، اه. ليش اين marque؟ ما عرفتش من لي. هذه ما ماركة اسبانيوليه. شكرا لك لينا، ياك؟ لينا. مشرفينا. الله يخطيك. وما تقطعيش على الناس. لا لا، ما كاينش تقطيع، احترام، partage. Merci, bonne journée. السلام. بخير، شنو السمية؟ طه. منين؟ كازابلانكا. مرحبا بك اخي في الرباط. غادي نسولك اخي على كي دازت بعدا la saison. Saison واعره. اول مرة سيرفي la plage d'Arba؟ لا، ولكن ماشي ديما. كي دازت la saison؟ Saison داز مزيان الحمد لله، مع رمضان شوية صعيب، ولكن ça va، كاين موجه زوينين في الاول، ولكن في الاخر كان هادشي شوية صعيب. Goofy ولا regular؟ نسولك على ال outfit ديالك اخي، باش تقولنا على ال combine ديالك، la planche وال leash، ال fins و les prices ديالو. انا قول لي بدا. Sponsorisé Rip Curl، donc عندي combine Rip Curl. شحال ال prix ديالو تقريبا؟ 4000 درهم. بلانشا تا هو sponsor باتا من البرتغال. Nice. 450 اورو، 4500 درهم. La taille ديالها؟ هذا دراعي 5 10. هذا FCS تا هي sponsorisé مع ماشي 500 درهم. Leash؟ Leash تا هو FCS، تا هو شي 500 درهم. 500 درهم. هذاك شهر عارف exactement، شي حاجة بحال هكا. لا استخي، مشرفين. شنو شي سميه؟ طه. محسن. صافي. لا استخي. سلام. Ça va؟ Tranquille. كي داز ال session؟ الحمد لله. بداو اخي. باش Outfit ديالك. عندنا planche مولدر Shapers بليوني، vraiment c'est planche fiche كتعاون في ال progression، et ال combinaison 4 3 ديال شحال l'hiver. ساويه تقريبا هذه اخي باشا؟ planche minimum نقولوا 3000 درهم تتوصل حتى ل 6000. جديدة جديده. جديدة راه 6000، 6500 باش وال pads؟ تشيبيها. pads واحد 300 درهم، 400 درهم. leash؟ leash 600 درهم. Les chaussons؟ ال fins، ال fins، les chaussons. ال fins هادو Future غادي يكونوا ديك 500 درهم. كشار je pense. حتى ل 600، حيت راك شتي قدام ماشي كربون. Leash قلنا 600 درهم، combinaison Combi. 2000، 2500. Sponsor ديالك اخي بشير؟ الوالدة والوالد، الله يخليهم لنا. الدراري، الناس ال champion خاصهم sponsor. راك عارف. بارطاجيو. ان شاء الله l'industrie غادي تدخل هانتوما من هنا غادي تشوفوا لقدام التكسار وداك الشيء ديالو. ارا برا. التكسار ديالو. Cheers. السلام عليكم. عليكم السلام. اخي تسولي. الله يحفظك. Champion du Maroc، champion d'Afrique. قلنا اخي ال outfit ديالك اخي تسولي. Combine ديال بابا، leash ديال ال club تشادي. كاينه marque، كاينه marque؟ XL. XL، ناضي اخي. هادي ديال الحبيبة Planche. ديالي. شحال سويه تقريبا؟ جديده. جديده. 9500. كاينه marque؟ Sharpie. و la taille؟ 5 10، موديل فيليب طوليدو. موديل فيليب طوليدو. حبيبه. Les fins؟ كارا واحد 1200 درهم. كاينه ماركه؟ كارا. كاينه taille؟ M. و leash؟ ليش ما عرفتش، هذا ديال شادي. شادي، تحية لشادي ثاني مرة. شادي اللي كاع الدراري شاديهم. وال pads؟ 469 بحال هكاك. جود محمد. انا ولد المغرب. لا لا. لا، فين Spot local ديالك؟ ولد شرا. العز اخي تسولي، دبروا عليها دابا، ما تقطعش على الدراري. تشوف وراك دابا، ور ال outfit ديالك. هنا outfit، انا تنهضروا، شو هاد ال concept، ال outfit ديال les surfeurs غير سوارفه، فهمتي؟ نديرو outfit ديال بيزو. سي عماد، قلنا ال outfit ديالك. سميه ويعرف سميتك. سميتي عماد. الحميوني. الحميوني، yes. Planche شحال ساويه؟ هادي خويا شريتها، فهمتي، مولاها شريها ب 5000 درهم ياك، وانا شريها ب 1500 درهم. عرفتي علاش؟ حيت انا واعر، فهمتي، والدريفات فهمتي تما، فهمتي، ب 1500 درهم مع ال planche، فهمتي. الدراري ديال هذا البابلون، فهمتي، هذا خويا 3500 درهم، ولكن شاري انا cadeau، عطى لي واحد خونا cadeau، فهمتي، دابا فهمتي جيت leash، الله يكثر على واحد خونا سميتو اسامة في الريكو، الله يعطيه الصحة والراحة مادنس. اوس فلوكس. اوس فلوكس، yes، ادروك، yes. لا عز الدراري، بصحتكم. Hi. Hi. What's your name? أنا سباستيان. Okay, where are you from? أنا من الرباط. Really? أها. Where are you? Where من ألمانيا. Oh, nice, good. So, you speak Arabic? كنت أتكلم شوية. تتكلم شوية عربية، مزيان. اليوم غادي نسولوك about outfit of les accessoires ديال ال surf ديالك. You can talk about your surfboard, wetsuit and accessories. All right. Well, I have a Storm surfboard, minimal. What size? It's a 6'6" surfboard. Good. And your wetsuit? That's a 4'3" warm. Quicksilver. How much is the price? Oh, I don't know. I think it was like 6,000 dirham or something. I'm sorry. Sorry. I'm sorry. I'm surfer also. Cool. So it's what's the price? No, 6,000 dirham probably. 6,000. Yeah, that's good. And wetsuit? Yeah, maybe 3,000 dirham. The leash. The leash? Oh, I don't know. Maybe 400 dirham. Okay. And the fins. The fins, 500 dirhams. That's good. How was the session? It was nice. بزاف les spots ما تلقاش الناس كلشي كيسيرفيو. Thank you so much. You're welcome. Thank you. بواحد السلام. السلام عليكم. بلاتي بلاتي، حيد هذيك. مافيوزي. ما شديتيهاش، ماشي مشكل. معكم التوام مافيوزي. مافيوزي اخويا. بصحة وراحة. الله يعطيك الصحة اخويا. والله الا ال bodyboard اخويا، الحياة تنقول لك، الموجه اليوم تبارك الله طاعات جوج. اول مرة ليا، انا اول مرة ليا، فهمت، اول مرة. تنعلموه. نشاي. ضروري عاوتاني، فهمتيني، ماشي شي moniteur ولكن moniteur. قاضي حاجه. قلنا اخي ال outfit ديالك. Outfit ديالي، ويلي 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 ويلي، بلا ما ندوي عليها. اولي شحال دايرة هادي اخويا؟ 1500 درهم فهمتيني. Bonne occasion الا بغيتي هادو d'origine اخي 2500 فهمتيني. buggy غالي، ال buggy غالي. ديكاتلون. ديكاتلون. ناضي. 512 درهم، 512 درهم اخويا ال outfit. الراسطه طالعه عليا داك الشيء عاوتاني شي حاجة زايدة هوت كام تدوي على راسها فهمتيني. عاد عاوتاني بغيتي تعوم في هاد البحر هذا خاصك تكون فهمتيني عندك باش تعاوم فيها اخويا. وكومبينتي. ويلكم بلا ما ندوي عليك، دوي على هذا. عندك هادو شاريهم بجوج انايا 3400 درهم. هنا marque هذا؟ هذا سميتو ها هو تريبور. هادو معروفين. هذا معروف هذا. هذا بيافر. بيافر. بيافر وخا سلسلة قدام هاني. لا كيكون الفرق ما بين السلسلة. هو فيه سلسلة قدام. تعاودوا على السلسلة ديالي. قلنا خايب ديالك. ماشي ديال الصراحة ديال الدري قال لك. ديالي اخويا 1500 bonne occasion. هذه 1000. هذه راه ديال المعزه فهمتيني، شي حاجة originale. شتي المعزه انت شوف هاي واو مضروبة بال wax فهمتيني. حتى انا ما كندير والو، انا اول مرة لقيت راسي غادي فهمتي، لقيت راسي غادي ناضي الصراحة. لا والله الا واعر فهمتي. تولي ما كرهت، سمحوا لي. انت تدير bodyboard؟ ال surfer. Surfer ياك اخاي. How are you? What's your name? I'm Felix. I'm good. I had just had a good surf. Yeah. It's your first time in Morocco? No, I've been here 10 years ago, but it has changed a lot. Yeah. And yeah, I have a friend living here in Rabat, which we're visiting. How was the session? Yeah, so and so. It's a bit windy. It looked, honestly, it looked better from the beach than it really was. But maybe it was the lack of my paddle power. It's not too much crowded. No, but there is just one peak working really, and then there's, I'd say, 10 really good people out there. So it's tough to get waves if you're not that good as I am. Good. So we're gonna ask you about your outfit. So you're gonna tell us about your surfboard, what size, your wetsuits, the price of everything. The price? Yeah. I got no clue. It's an old O'Neill wetsuit 4.3. It's perfect. And how much it costs? I got no clue. Honestly, 250 maybe, 300. I don't know. Okay. And I've got a surfboard looks surfboard so Rob Machado. It's called the Seaside. It's 5'7", 32 liter. It's normally small wave board, so should be good for these conditions. How much it costs also? I think 700. Nice. Yeah. This look good. And Yeah, about cheers. the fins? Oh, the fins, they came with it. It's the original fins it's the Machado quads they have for this board. It's more for speed and more stable. Yeah. Barrel and stuff. Really, I think it's not a real barrel board. It's more a modern fish design. It's a performance fish, they call it. And that's, yeah, I think how it's going to be used. Thank No you so worries. much. Enjoy. Enjoy. Thank you. شنو السمية؟ سميتي اليازين. شرفين اخي. الله يحفظك. شنو كدير اخي ياسين؟ كنسورفي اخويا، لقيتيني عطيت الله كندور هنا في البحر. هادشي اللي عطا هي الله. Coach. Coach ديال عطيت الله، كيجيو عندي انا عطيت الله، هو عطيت الله عندي هاد ال client. عطيت الله. صاحبي. قلنا اخي ياسين كي كانت ال session؟ Session زوينة. قلنا اخي اليازيد هضرنا على ال outfit ديالك اللي هو les accessoires ال surf. خي هاد ال combinaison شريته من نيوزيلندا، شريته 800 اورو. فين marque هذا؟ Marque هذا Quiksilver. شنو 800 اورو شنو فيه؟ فهمتي كيمشي بوحدو. كيمشي بوحدو فين؟ في الماء. في الماء. دابا انا كتشوفني كنسيرفي مزيان، ولكن حيت انا عطيت الله ولابس combine 800. Combine اخي ناضي تبارك. تبارك الله ما تعينيش اخ. البلانشا هذه ديال débutant عطيت الله اخي مشريه ب شنقول لك 8600 درهم من Rip Curl، هذه ما نكذبش فيها. شوية تقشي عندنا الركاب. لا صاحبي، على شنو كتعرف على les coachs صاحبي؟ خصهم يبينوا الهيبة ديالهم. الصراحة les coachs كيتهلاو في راسهم. اجيبوك في ودنيك. خليها بيبان. طيب wetsuit. Wetsuit. فين marque؟ هذه ماركة ما عرفتش. ما عرفتش. ما عرفتش. ليش؟ Leash اخي ديال FCS كيدير 800 درهم. ولاش معقود من هنا مالو؟ معقود اخي حين تالف صايب. والديريفات ديال بلانشا. الديريفات هادو كيجيو معاها. و زومي لي. السؤال واتش. زومي لي على الماطا ديال عطيت الله. شنو هذا اخي؟ هذه خي، هذه شريتها من الزوطيه 150 درهم. كندوي معاك. داك الشيء شنو فيها؟ تتبين لك البحر؟ كتبين البحر، كتهضر معايا مرة بمره. شكرا اخي. مرحبا، الله يحفظكم.